عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو اللي غادي نحاولوا نكملوا فيه هذا المسجد. من بعد ما كنكون صايبت لو بلان الفيغ ديالي، كيبقى ليا كيخصني غير نصايب هاد لابارتي ديال المسجد اللي بالبلو. غادي نمشي نشوف البلان ديالي، وهذا كيخصني غير المسجد. غادي نمشي لافي دو توب باش نحط لي مور. غادي نمشي للجيومتري. غنمشي لا سي étendue، نلقى لو مور. نكريي دي مور. غادي نمشي نشوف برسبكتيف، نرجع نشوف ليماج ديالي. هنايا عندي الباب، عندي جوج شراجم. غادي نمشي نصايبهم بالسبلاين. اول شيء غادي نماسكي لي زوطخ باش ما يديرونجيونيش. ماسكي لا سيليكسيون ريسبكتيف. شوف لافي دو توب. هنايا في لافي دو فاس غادي نصايب الباب اللي بغيت نديرو. غادي نمشي للفورم سبلاين. غادي نكري واحد الباب. seulement cette ligne. من بعد غنمشي للبرسبكتيف، غادي ندير ليها ريفوليسيون. نمشي للموديفيكاتور إديسيون بات ريفوليسيون. غادي نمشي للديريكسيون، ندير في لاكس إيكغيك. من بعد الالينيي في ماكسيموم. هنايا كنشوف هنا درت الباب هنايا. غادي نمشي نقاد الباب على لو ميغ لي صايبت. نمشي لافي دو فاس، حيد لاكريد باش ما ديرونجينيش. هنايا كيخصني نسيليكسيوني لي ميغ. نمشي للفورم، نمشي اوبجي كومبوزي بروبولين، لونسي لا سيليكسيون. غادي نجي نسيليكسيوني الباب. كما كنشوف خوات ليا البلاصه ديال الباب هنايا. كيخصني نمشي نصايب غير الشراجم هادو اللي عندي هنا. لافي دو فاس غادي ندير لاكريد باش تبان ليا سميتو. غادي نمشي كذلك هنايا، غادي نكري واحد لا لين. على شكل شرجم مستوى، ماشي مشكل كما كان. هاد الشرجم كيخصني نكملو. نجي حتى لهنايا باش يجي مسدود. غنمشي لافي دو برسبكتيف، كليكي على بي. تا هو نمشي موديفيكاتور إديسيون بات ريفوليسيون ديريكسيون إيكغيك في الماكسيموم. غادي يعطيني هنايا. غنمشي للفاس، نمشي للفاس، ندير ليه واحد دوبليكي بشيفت. نمشي للطوب،
نديرهم بجوج ديبليكي Alt and Shift. بون هادو غندير لهم Shift نعطيهم روتاسيون 90. ديبليكيهم بشيفت. نمشي لافي برسبكتيف. بون كنشوف انا صايبت الشراجم، كيخصني غير نخوي البلاصه ديالهم. بون غنسيليكسيوني المور، نمشي جيومتري اوبجي كومبوزي بروفوليان، ونبدا نسوبريمي في لي مور في لي فينيتر عفوا. علاش بون نمشي بروفوليان، لونسي لا سيليكسيون، هو تافيكت عليا. بون هاني عندي الشراجم والباب، نمشي نعاود لونسي ليماج نشوف اشنو خاصني. بون كنشوف بان من الفوق كاينين دي ترو. بون نشوف كيفاش. نمشي للمير. بون كونفيرتي بوليغون باش نزيد ليه شويه الفوق. اكسترود، كليك دغوا اكسترودي. مثلا بون غادي نعاود نشوف لا فوتو. انايا عندي بون في لا فيديو توب je veux créer une boîte ou bien un plan. Je veux créer une boîte. Perspective. هاد لا بواط ديالي تكون هي السقف. كنشوف عندي قبة الوسط، هادوك اللي تخص سولمون دي بواط avec provolien. La vue de top, zoomer.
من بعد ما كنكون درت دوبليكاسيون غادي نمشي نكليك على لو مور، نمشي objet composé provolien lancer la sélection ونبدا نسيبريمي في لي بارتي ديالي. دونك كيما كنشوف انا خويت بون هاد البلان غادي ندير ليه الكولور بلو سولمون. هنايا كيخصني افيشي قبة افيشيتو نويد التوب نسيليكسيوني بون. هنايا نصغر القبة ب لوتي شيل لافي دو فاس باش نهبط القبة لتحت. تاع لا كولور ندوبليكيها باش نصغرها ونديرها في القناة. لافي دو توب باش نجيبها في لي كوتي. بون هنا يجوني طالعين لافي دو فاس باش يمكن ليا نهبط هادو. سيليكسيوني تو يمكن ليا نسيليكسيوني نعاود نرجع لافوتو. سولمون كيخصني الارض لاتير ديك ديال المسجد وغادي تكون سولمون دي بواط. ستوب perspective augmenter la taille modification la hauteur. بون غادي ندوبليكي كلوني ندير واحد كوبي. بون غادي نصغر لابواط الوسطانية بميزا ليشيل. غادي نحاول نبدل لها الكولور باش تبان ليا. غادي نطلعها واحد شويه. بون سولمون كيبقى ليا نعطيهم لا كولور بلون. نظن ما كتبقى خاصني حتى شي حاجه حتى لهنا كنكون ساليت
لي بارتي ديال هذا المسجد هذا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.